السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء الخير يا وجوه الخير، واش راكم؟ لاباس؟ بخير؟ شفتوا الماتش كيفاش خيبوا لنا املنا؟ والله ما حبيت انايا باش يجيبوا لنا هذيك النتيجه، والله غير بهدلونا. انا كنت فرحانه، نافخه ريشي قدام لي يخدموا معايا، زعما الجزائر راح تلعب وجايبين les joueurs ملاح ونستنى في نتيجة مليحه. لا غير ربعه يعني بزاف. قالوا لي بالك داروا لهم piège، بالك. قلت لهم لا لا، ماشي هذه المرة الاولى، هذه la deuxième fois. المرة اللي فاتت تاني جاو في الشتاء ولعبوا وخسروا 2-0 في الشتاء. قلنا بالك من البرد، ما حملوش البرد، هما مالفين بافريكا بالسخانه، بصح دوكا يسخانه، علاش ما ربحوش؟ البارح كان الجو روعه، صيف، كانوا الناس كل كامل بال demi-manches. دركا شوفوا الناس كامل لابسين النو، يتصب الامطار، تقلب الجو ضربه واحده، والله العظيم غير تقلب الجو ضربه واحده. راني في الطريق رايحة نخدم اليوم، نخدم في الليل. ما نحبش نخدم في الليل، كون كون رايحة نكون مقلقة و dégoûtée، mais محتمه. واش يديروا؟ الخدمة تاع القطاع الصحي هذا هو، خدمة في الليل، في النهار، وقت ما طيح لك، كيما يجيك الجدول تاعك هذاك هو، تقبلوه خلاص. الماتش تاع البارح والله غير خيبوا لي املي وقلقوني صح. عم بالكم المشجعين داروا رايهم في la Suède، هنا في ستوكهولم كاينين المغاربه، كاينين التوانسه، خرجوا défiler، خرجوا يفرحوا الجزائر وهازين درابوات وفرحانين رايحين وهم مقتنعين باللي الجزائر راح تربح، ومن بعد خيبوا لنا املنا وخلاص. اش راح نديرو؟ عندنا من نديرو. ان شاء الله المرة الجايه. قالت لي وحده المهم المشاركه، قلت لها لا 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 مشاركة لا والو، قلت لها خسروا خسروا، لعبوا المرة الاولى وخسروا والمرة الثانية وخسروا، et pourtant الجزائر l'équipe تاعها يعني شوية ça va ça va، يعني شايعه باللي يعرفوا ça va شوية يلعبوا، mais ماشي توصل للسويد وتغلبهم. السويد عم بالكم باللي jamais ربح، jamais ربحوا، ضحكوني. على بالكم السويد يربحونا غير حنا، غير الجزائر برك. في حاجة تضحك اقسم بالله. لا السويد أربعة كاملين. اي اي اي، معليش، ما نقول لكمش ان شاء الله المشاركه، خاطر الكلمة هذه مانيش مقتنعة بها. بالك مرة واحدة اخرى، بالك احتمال لكن كانت مرة جايه. هيا OK، تهلاو في رواحكم. هذا هو الفيديو تاعي تاع اليوم. تهلاو في رواحكم والسلام عليكم.